بابا شنو في؟ بابا ما يشوف خلاص. ايوه خل نروح يلا. تعال ماما انا خلاص جيب اقراط. حطهم تحت. என்னன்னாலும் இப்ப கண்ணு போச்சா? شو تقول؟ انا اقول انت ما يقدر تشوف مسكين. اي مسكين. صدتك يا الحرامي. شفتي؟ يبي بوقني. بابا انت تقول ماما ما يشوف؟ ايه بقول لك شلون. انت شو اللي بغيتيه بالضبط؟ انا الا اصد كريم بعيني وهو يبوك. خلاص لبسي النظاره، خذيها الخي زرانه، سوي روحك عمية يلا. அட பாவீங்களா பொறி வச்சு புடிச்சிட்டீங்களா? يلا يا الحرامي يلا.